لك ها كلب. لا على حظي، هذا ايش جابه؟ لك مشتاق لك، شلونك؟ هلا ابو الذوق سيز، شو اخبارك؟ الحمد لله. خواتك شلونهن؟ الله يطيح حظك. شنو جاي الفاتحة قرايبك؟ والله ابو الذوق سيز انا اصلا ما احبهم، بس قلت هو واجب نص ساعة اقضيه واروح. ما عرفتني على الولد. هذا تكي. يا قياس. هذا ما اطلع اذا مو وياي. ها ماكو هيك ونسه، ما يتعبك بابا بس. حبيبي لا صدق هاي قوية. لك بس اقول لك اسمع، انت تخزيني لو تطلعون قبلي لو انا اطلع قبلكم. باكر ثالث بابا، دير بالكم، بيها مجال الشاي يوصل حار للعالم، بيها مجال نخدم الناس زين، بيها مجال نعزل الفاتحة. هذا جابه روح روح. السلام عليكم. البقاء لله غالي وغالي، البقاء لله، البقاء لله، خاتمه الاحزان. يا اخويا يا علاوي يا حمد ايش قد كان يحبك. لك هذا السمنات صاير. لك تبقى تدوخسز يا ابو هيك غير كذاب هذا. شو وقت انكسر ظهرك؟ لك مستوى قلت لي ما احبهم، هي بس نص ساعة اخذ الواجب واروح. لك ليش هيك؟ ليش فكرة؟ مو احنا نحبك والمرحوم يحبك. هسه ماكو هناك قابلنا رقصنا وهذا. رقصت بفاتحة صارت براسي يعني. اقعد اقعد. استريح استريح استريح، روح استريح. رحم الله من قرأ الفاتحة. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. قصر قط افتهمنا؟ استريح استريح استريح. اخوي احكي لي شلون مات عمك؟ هو عمي الصبح طالع رايح ويا ابن صديقه واحد ولا خير على هالسافل الادب سز اللي رافع رجله، نزل رجلك طايح الحظ. فطلع هو وابنه وليد. منو؟ وليد ابنه. وليد اشرد بيه يمه. لكم انتم طايحين حظ عارات انتم؟ ايش؟ يلا. المرحوم طالع ويا ابنه وليد. وليد اشرد بيك يمه. ابن عمي اذا ابقى بعد دقيقة اقوم اكتله. روح روح طب جوا روح. لك ها كلب شو تاخرت؟ البقية بحياتك خاتمه الاحزان. ان شاء الله. الله يكون بعونكم. الله يكون استريح. الله دي الفاتحة. جزاكم الله بالخير. الله بالخير. افتهمنا راح تلحون. افتهمنا. ايش بيك شو ساكت؟ دق له شلون مات عمك، احكي الغي. صدق شلون مات عمك؟ عمي طالع ويا وليد. يا وليد؟ وليد ابنه ايش بيك؟ يمه. لك تبقى انت عار؟ اجيب لك مندر تتمدد؟ ابن المندر تعدل. مو اني عندي سالفة يعني بعد عمك راح ولا اسمع مني. انا زرعت شعر زين، هذا النايك جبته من تركيا اصلي، مو عبالك مال باله لو ما ادري شنو. اقول لك انت ليش زرعت شعره؟ لو زرع احساس. ابو الدفتر وينه؟ خنفضها انه فاتحتهم حتى ما سواهس. تعال ابوي سجل عمك ابو الذوق الحزين. ما تنطيه واجب ايش بيك صغير؟ الله يطيح حظك، رجتني راح انطي راح انطي. اخوي سجلته بس خلي صورك. هذا صدق يحكي؟ هاك اخوي هاي 10. لك 10 شنو؟ قرايب امك وهاي رجعها رجعها ال10. جيب زني جيب جيب 10. يلا اخوي انا اترخص، خاتمة الاحزان. حبيبي هلا بيك هلا بيك هلا بيك. سلم لي على خواتك. الله يطيح حظك. لك تبقى طايح حظك، تبقى حار. لا بعرفهم. رحم الله والديكم الفاتحة. الله بالخير الله بالخير الله بالخير الله بالخير. بس كافي عاد. لك هذا سمسم شلونك؟ الحمد لله. أنا أتأسف من عندكم راح أفوت جوا من الصبح واقف على رجلي، تعبت اليوم كلش هواية. الله يساعدك. بس الحمد لله والشكر، يعني شوية تناسينا المصاب، يعني مو مثل أول ليلة. لك هذا نسى العار نسال عمه. انعاله انعاله. شغلهن؟ شغلهن. يا خويا يا العار شلون تنسى عمك؟ لكن هو زوجه. شلون تنساه هو زوجك يا العار شلون تنساه؟ لك كان ياخذه بيده للمدرسة والله. شلون تنسى المدرسة وذيك الكتب الزينة؟ لك هو الكبره سواه بقد الثور. شلون تنساه هو الكبرك سواك بقد الثور. انت سألته شلون مات؟ اوقف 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 لحظة اوقف اوقف كافي عاد. رحموا قرايب الميت، لا تظلون تسألون بالفاتحة كل ساعة شلون مات، مو ملوا العالم شلون اعلق قطعه هنا شلون مات، اسجل لكم اياه مسجل شلون ذولا اللي يبيعون عتيق للبيع. رحمونا، رحموا اخوته، رحموا ابنه وليد. وليد اشرد بيك يمه.